Voilà، سلام سلام، رانا هنا مع صحيبي حبيبي جمال بالعلام، او طيبنا بطاطا ونبعثو خراطه باش نحينا شلاطه. Voilà، هذه هي. واش جمال؟ مقلة تاع اوملات، جايب لنا 6 كيلو بطاطا. انا سوفريف. واش جمال، ça va؟ لاباس bien. واش راك داير فيها؟ Dernier jour تاعنا، اسمعي، نحينا هاد ال projecteur تاع DGSA. إيه، لازم باش تشوفني. كيما قلت لكم بحال شباب، dernier jour. واش تقول؟ راست علينا بالفريد. ومع عبد الرحمن كيلارج واش؟ قناة كبيرة بزاف. اوه. مهبول نتايا. بزاف، هذه تاع عراس تاع l'armée. المقله الثالثة رطل، مازال 5 كيلو. ومع عبد الرحمن كيلارج، صبت روحك ولا والو؟ اه bien كاع. اوه. Bien، يرقد رجليه فايحين، زعما فنان هكذا، ما كاين والو والو والو، عنده برك كاميرات يحبوه، يعيطوا له في l'ENTV، يعيطوا له في نسمه، يعيطوا له في هذا. ما كان شوف انا رجلي الشعر تاعي يدير هكذا. هيا هاك نعطي لهم بابنا. وري لهم la chambre. السلام عليكم، هاي la chambre بنغالو خفيف، راك تعرفوا ناس فيسبوك، ناس يوتيوب، وناس تويتر وتزاير بوك. السلام عليكم. وهذاكم والله غير عييت، ما نكذبش عليكم، ديت un petit repos ماشي بزاف. انا هنا في تيبازا بنغالو شباب خلوي، راني مع صحيبي جمال، ماشي لاباس بيا وليد باب الواد. لا لا، باين باين، مثل كنت فو تاعك باين. معكم عبد الرحمن كيلارج. خوتي راني reposé، واللي يشوف هذا الفيديو يعرف بلي راني في الدار، على خاطر نديرها اونلاين في يوتيوب وفيسبوك. نقول لكم ناس يوتيوب نحبكم، وناس فيسبوك نحبكم، وكاع l'équipe، كاع les fans تاوعي اللي يحبوني، واني ندير ال possible تاعي. دوك reposé تاوا، ان شاء الله فيها خير، يكونوا les sujets شابين ان شاء الله باذن الله. هذا رمضان ان شاء الله يكون جديد خوتي. Justement، جديد تاعك عبد الرحمن، قبل ما نكملوا la vidéo. Bon، عندي جديد. عبد الرحمن، عندك 20 secondes، parce que البطاطا كيما انا نشوفوا فيها احطي بريكتو وال verso يقعد خضر، تسمى غير activer باش نقلبوها. Bon، جمال وخوتي وحبابي، ان شاء الله جديد تاعي قريب باذن الله. انا comédien humoriste، تسمى عندي حاجة تاع l'humour وعندي حاجة تاع comédien. ان شاء الله راني نكتب، خاطش c'est pas facile حاجة جديده، انا نكتب، انا والله غالب عييت، mais درت ال possible. صح صح، ما تشكيش بزاف، كاين جديد يا اخي. كاين جديد، oui. انت مشكور، يعطيك الصحه. Merci. À la prochaine ان شاء الله نشوفك في la télé. السلام عليكم.